والنور يد الحائر ناضيا، وفي الحشر ظل المرسلين لواو، تلقى من الغيب المجرد حكمة بها امطرت في الخافقين سماء. ومشهود أهل الحق منه لطائف تخبر أن المجد والشاو، فلله ما للعين من مشهد اجتلا، يعز على أهل الحجاب اجتلا. أيا نازحا عني ومسكنه الحشاء، أجب من ملا كل النواحي نداو، أجب من تولاه الهوى فيك وامضي في فؤادي ما يهوى الهوى ويشاء. بنى الحب في وسط الفؤاد منازلا، فلله بان فاض صنعا بناه، بحكم الولاء جرت قصدي وحبذا، موال اراح القلب منه ولاه. مرضت فكان الذكر برا لعلتي، فيا حبذا ذكرا لقلبي شفاء. إذا علم العشاق دائي فقل لهم، فإن ذلك أحباب قلبي دواء. أيا راحلا بلغ حبيبي رسالة بحرف من الأشواق يعلو يجاو، وهيهات أن يلقى العذول إلى الحشا سبيلا سواء مدحو وهجاو. فؤادي بخير المرسلين مولع، وأشرف ما يحلو لسمعي ثناو، رقى في العلا والمجد أشرف رتبة، بمبدأ حار الخلق كيف انتياو. أيا سيدي قلبي بحبك بايح، وطرفي بعد الدمع تجري دماء. إذا رمت كتم الحب زادت صبابتي، فسيان عندي بذوا وخفاو. أجب يا حبيب القلب دعوة شيق، شكى بحنار قد حوتها حشاو، ومر طيبك الميمون في غفلة عدا، يمر بطرف زاد فيك بقاو. لي الله من حب تعسر وصفه، ولله أمري والقضاء قضاء، فيا رب شرفني برؤية سيدي، وهجلي صدى القلب الكثير صداه. فيا رب شرفني برؤية سيدي، وأجل صدى القلب الكثير صداه، وبلغ عليا ما يروم من اللقاء، بأشرف عبد جل قصدي لقاه. عليه صلاة الله ما هبت الصبا،
وما أطرب الحادي فطاب حداه مع الآل والأصحاب ما قال منشد والنور يهدي الحائرين ضياه والحمد لله رب العالمين.